البنات عسلامة. اليوم باش نعملو جاتو البنات بالشوكولاتة. باش نوريكم شنيا حطيت البنات 3 كعبات بيض، عليهم كاس سكر و sachet vanille. لا، عملت زوز البنات، عملت زوز ساشيات vanille. تويكا نخلطوهم، تحبوا تركضوهم ولا تخلطوهم بالمغرفة. هذه البنات باش نعملها للسهرية هكا بعد العشاء رمضان، تبدا هكا هذا نعملها للعشاء البنات، مع هكا طرف قهوة، هكا كاس قهوة تعدي بها في السهرية. OK، خلط المكونات الكل وبعديكا حطينا العظم والسكر وال vanille. تويكا نحطو كاس زيت نباتي، اي كاس تكيلو بيه، راهو اي كاس سواء قصير ولا طويل. ومعاهم كاس حليب البنات، نفس الزيت نفس الحليب. هاي لحظة بركة، ونحطو كاس حليب هكا ونخلطو. باش نعملها بالكاكاو البنات من داخل، ولا كاكاو تنوريهولكم، كاكاو بلا سكر. وبعد ما تطيب باش نذوب لها شوكولاتة البنات. نوريكم ال moule اللي عندي. نخلطو مليح المكونات وبعديك نحطو الفرينة والخميرة. هاي البنات الكاكاو، ها هو الكاكاو البنات، يبدا بدون سكر هكاكا، يبدا كاكاو مر، نقصد انا يبدا مر مش بالسكر. هاسيلو نحطو البنات الفرينة. لحظة نصب الفرينة نقولكم قداش حطيت البنات. حطيت زوز كيسان فرينة وحطيت sachet خميرة باش نخلط انا المكونات ونشوف الخليط. كانوا جاري البنات، نحط نزيد الكاس الثالث، كانوا ça va وكان ça va انتي والعين، معناتها انتي وال مش بال معناتها انتي وال قداش انتي والعين البنات، الخليط يكون متماسك ولا لا. باش نخلط ونقولكم البنات. جبت الكاس الثالث، نزيد الكاس الثالث خاطر انتي والفرينة البنات، فما فرينة تشرب لك وفما فرينة لا. البنات هاني حطيت 3 كيسان فرينة، زدت خلطت تحصلوا على القوام هذايا. بالنسبة للكاس راهو انتي وشنو تحب، فما معناتها تحب تكيل بالكاس الطويل ولا القصير. باش نحطو تويكا، وحطيت الخميرة زادا، خميرة مرتبة sachet واحدة. تويكا باش نحطو البنات كاكاو بلا سكر اللي قلت لكم عليه، كيف كيف بالعين معناتها نصب ونشوف هكا تو ça va هكا. ما نعملهاش غامقة برشا خاطر نعملها الشوكولاتة البنات. هو تبارك الله الكاكاو مش normal، غامق على الاخر. نخلط الواحد ونرجع لكم. هاي البنات خلطتها، جيت تهبل تبارك الله الكاكاو غامق برشا، جاتني غامقة، جيت حطيت شوية هكا من الفوق. باش نوريكم ال moule. لحظة البنات، الطاولة راهي ديما بالواحد، ديما نطيب نرش الفرينة في أي بلاصة حاسيلو. باش نوريكم ال moule، لحظة بركة. ها هو ال moule هذايا البنات، أي forme عندك، سوا تحب حتى كان عندك plateau carré، مستطيل، دورة، قلب، كان عندك انتي وشنيا القالب اللي عندك. تدهن ال moule متاعك بشوية زبدة ولا شوية زيت وتصب الخليط حاسيلو، نصبو وبعد نحطها في ال four وكي تطيب نرجع لكم تنوريها لكم حاسيلو، بعد ما تطيب نوريها لكم. الآن البنات ومن بعد ذيك تذوب شوية شوكولاتة، بعد ما تجيب تحطوا شوية شوكولاتة البنات وتجيك بنينة على الاخر. البنات قبل ما ندخلها لل four باش حطيت لها توابع شوكولاتة، شفتوا كيفاش حطيت لها توابع شوكولاتة، توابع عاديين راهو، ما عنديش pépites chocolat، حطيت لها هكا توابع شوكولاتة من داخل هكا دخلتهم باش حتى كي تجيب تبدا هكا ذايب، مش معناتها شوكولاتة تبدا ذايبه من داخل. وبالطبيعه باش نعمل لها شوكولاتة من الفوق. Juste حبيت نوريكم هذايا.